سلام حبيباتي، ما عندكم لا لحم لا دجاج، اروحوا ديروا معايا تورته البطاطا اللي تجي بنينه عسل. تبعوا معايا الطريقة، صدقوني راح تعجب وليداتكم وتموتوا عليها. في récipient اقلي حبيبات بطاطا، زيدي عليهم 5 عظمات، زيدي شوية معدنوس وشوية ملح وحركي مليح حتى تدخل المعدنوس هذيك في البطاطا. معدنوس كانت في ال congélateur ما عنديش، من المستحسن ندير لها معدنوس خضرة جديدة خير. تبليها بشوية فلفل كحل وشوية ثوم والملح اكيد. جيبي بلاطو يدخل لل four، دهنية بشوية زيت، حطي كطبقة أولى شوية بطاطا، زيدي لها شوية فرماج، كثري الفرماج، حشيها بالفرماج، soit fromage fondu و fromage râpé، fromage هذا تاع البرجر. حطي ال four تاعك يسخن وزيدي طبقة أخيرة البطاطا ديك اللي خلطناها بالمعدنوس، حطيها تتقراتينا وتجيك بنينة عسل. باي باي، بصحتكم.